هذا الفيديو كاع شفتوه تاع l'Algérien اللي خون talkie walkie. Comme par hasard السيد اللي كان يصور كان en face ليه ويصور، c'est-à-dire ما كانش مع الشعب، كان مع la police ويصور ويقارع في السيد يخون talkie walkie وكاع. هذا رايهم، mais شوفوا شا صرا نيشان. غادي نشوفوا مليح بال ralenti. السيد قبل ما يخون غادي يشوف اللي راه يصور فيه، بياكد له باللي راه يصور فيه déjà. Voilà, c'est bon. كي شافه بلي راه يصور دا talkie walkie، وهذاك اللي راح داه مول الصفر هو راه يعاون فيه باش يديه، ماشي زعما قال خونه له ولا راه مين راح شافه باللي داه، ها راه اكد باللي داه، c'est bon. غادي يجي واحد اخر بلاصته، وهذاك toujours les mêmes équipes، ويجي واحد اخر موراه يقعد يدمر فيه. والزوج اللي كانوا الاولى والزوج هادو التاليين، هادو الاربعة مغاربه. ودروك شوفوا معايا شكون اللي كان يدمر في الاول. ها لا بال ralenti اللي كان يدمر في الاول، ها ولا اللي داير boucle هذا. شوفوه مليح شكون هذا، عقلتوا عليه ولا ما عقلتوش عليه؟ هذا صاحبنا اللي كان في وسط الجمهور الجزائري يدير لهم في ال chantage. ها voilà، c'est la même personne. Voilà، خطره يلعبها supporter تاع بوركينا فاسو، وخطره يلعبها supporter تاع l'Algérie ويدير التحريض، وخطره شي يلعبها. علاه يديروا كيما هكا؟ ماناش عارفين. هي فهمونا نتوما.